من هذا القادم إلى المدينة يا عبد الله؟ أنا لم أره من قبل. أنا أشعر بقشعريرة في جسدي لا أعلم لها سببا. هذا هو يا إلهي، لاعب الأسنة سيد بني عامر. لقد أخفتنا يا عم زيد، سامحك الله. بل كنتما خائفين قبل أن أظهر، أليس كذلك؟ بلى يا عم زيد. ملاعب الأسنة هذا هو لقبه، أما اسمه فهو أبو البراء عامر بن مالك، وعم عامر بن طفيل المتكبر المتغطرس الطامع في الملك. فقد جاء هذا المشرك إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا محمد، أنت تدعوني إلى الإسلام وأنا ليس لدي مانع، ولكني أخيرك بين ثلاث: أن نقسم الملك بيننا في الجزيرة العربية، أو أكون خليفتك من بعدك، أو أغزوك ب1000 أشقر وشقراء، ثم لا يكون لهذا الدين وجود بعد ذلك. 1000 أشقر وشقراء هي الخيل المحاربة. وماذا كان رد النبي صلى الله عليه وسلم؟ رفض بالطبع وعرض عليه الإسلام، ولكن عامر بن طفيل أخذته العزة بالإثم وانصرف عنه غاضبا. ولكن ما ذنب هذا الرجل بقصة ابن أخيه الشرير عامر بن طفيل؟ ألم تسمعوا قول الله تعالى: ولا تزر وازرة وزر أخرى؟ ظهوره المفاجئ ذكرني بالقصة، ولا أعلم ما سر ذلك القلق بداخلي، ولكنني لا أستبشر خيرا. ما الذي يضحكك يا سيدي؟ أضحكني معك. أضحك لأنني أستبشر خيرا، فأبو البراء له ابن أخ كاد أن يكون شيطانا مثلنا. تقصد أنك تستبشر شرا وليس خيرا، فنحن يا سيدي لا علاقة لنا بالخير، لا من قريب ولا من بعيد. بلى بلى، أنا إذن أستبشر شرا له. ولكنك قلت في أول كلامك إنك تستبشر خيرا، هذا أمر عجيب. اللعنة على الغباء، لا داعي لأن ترهق ذهنك بالتفكير فقط. هيأتني بخبر ملاعب الأسنة مع محمد وما سيجري بينهم. نعم يا محمد يا سيد العرب، أنا أرى أن الإسلام دين يدعو إلى مكارم الأخلاق، ولست أرفضه، ولكن لست أحب أن أغير ما أنا عليه الآن. ولو بعثت رجالا من أصحابك إلى أهل نجد فدعوهم إلى أمرك لرجوت أن يستجيبوا لك، وسينزلون في جواري وسأحميهم. لقد وافق محمد وقرر أن يبعث 70 قارئا من الأنصار لدعوة بني عامر ودعوة أهل نجد إلى الإسلام. وهذه هي فرصتنا لنذهب إلى طفيل بن مالك ونحرضه على قتل أصحاب محمد. ها؟ كيف؟ فقد دخل أصحاب محمد في جوار عمه أبي البراء ملاعب الأسنة. الأمر يحتاج إلى الحيلة، فأنا أستبشر خيرا. مرة أخرى تتكلم عن الخير. معذرة يا سيدي، أشعر أنك تغيرت وأصبحت لينا بعض الشيء. فعلا لقد أصبحت لينا منذ أن تكلمت مع شيطان غبي مثلك. ماذا تقصد؟ اغرب عن وجهي، عليك اللعنة. أذني. يا بني عامر، إن محمدًا قد بعث إليكم أصحابه ليدعوكم إلى دينه، فماذا أنتم فاعلون؟ وماذا تريد منا أن نفعل يا ابن طفيل؟ هذه هي فرصتنا لنقضي عليهم، فلا يفتنوا قومنا كما فعلوا بيثرب وما حولها. ألم تعلم أن عمك أبا البراء قد أجرهم وأدخلهم في حمايته؟ هل تريد منا أن نخون عهده فيشمت بنا العرب؟
هذا خير من أن ندخل في الإسلام وتشمت بنا العرب أيضا. هيا معي وأنا أضمن لكم أن عمي لن يتدخل. هيا. ماذا دهاكم؟ اللعنة! لماذا هذه الحيرة؟ أخبرني فقد أستطيع مساعدتك. إنه أنت يا شيخ نجد. ويحك يا رجل، لقد أخفتني، فنحن لم نرك منذ زمن بعيد. أنا دائما على قرب، أمد يدي لمن يطلب العون. إن قومي يرفضون مساعدتي في قتال أصحاب محمد بعد أن أدخلهم عمي أبو البراء في جواره. قد لا يساعدك قومك، ولكن قبائل بني سليم قد تتمنى مساعدتك. حقا؟ حقا يا رجل؟ الوقت يسرقنا، وإذا وصل أصحاب محمد إلى نجد فلن يستطيع أحد أن يمس شعرة منهم. أما وهم في الطريق فهذه هي فرصتك. إذن إلى بني سليم. شكرا لك أخ العرب، شكرا لك. أين ذهب ذلك الشيخ؟ لقد اختفى كما ظهر فجأة، كأنه الشيطان.